بون سالفا توتي. النهارده حلقتنا هتبقى نكمل اللي احنا كنا بنقوله، ناس كتير طلبوا مننا ازاي مودو دي ديره، وعايزين نرجع تاني ونقول مودو دي ديره هي حاجات بتساعدنا اننا نقدر نفهم اللي قدامنا ونقدر نوصف او نقدر نعبر عن حاجه جوانا، ولكن بطريقه بتاعه اهل البلد. تمام؟ زي الامثال اللي احنا بنقولها، زي الاقوال اللي احنا بنقولها، هي اقوال هم متعودين يقولوها عشان يكون معنى او يبينوا المعنى. اول حاجه عندنا لما حد بيقول لك نلا تشتري اون فافوري، نلا تشتري اون فافوري يعني لما اقبل خدمه، يقول لك ابون ريندري. ابون ريندري يعني زي بيقول كده تترد لك في الافراح، زي بتقول فاهمين لما حتى بنقولها في مصر تترد لك في الافراح او اردها لك او ده جميل في رقبتي. ابون ريندري، ابون ريندري. يبقى ابون ريندري quando si dice nel accettare un favore، لما بقبل خدمه ليا. لما اقول لواحد اكوا ان بوكا، اكوا ان بوكا، لو انا بترجمها كده اكوا ان بوكا هي ميه في البق، لكن هي انفيتو دي مانتينيري اون سيجريتو. انفيتو دي مانتينيري اون سيجريتو، انا بدعو او بقول لحد انه يحافظ على سر معين. يبقى اكوا ان بوكا لما انا اقول لحد اكوا ان بوكا هقولها امتى؟ ايوه برافو عليك، لما انا اقول سر لحد او اقول خبر لحد اقول له ميراكوماندو اكوا ان بوكا. في الكلام الكتير ممكن حد يقول لك اي حاجه اجوجو، اجوجو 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 معناها حاجات كتير، يعني اكوا جوجو ميه كتير، نومري جوجو ارقام كتير، فيليا جوجو quando uno dice fa فيليا جوجو يعني بيعمل اولاد او بيخلف اولاد على طول ورا بعض ورا بعض ورا بعض، هي اجوجو. بيقول لك يعني اجوجو بروفوزيونه بروفوزيونه. هنا لما اتكلم اقول alzare la bandiera bianca، alzare la bandiera bianca. يعني ايه alzare la bandiera bianca؟ يعني ايه واحد يقول لك انا رفعت العلم الابيض. الرندرسي، الرندسري الاستسلام، لما انا بستسلم في حاجه انا خلاص ورده alzato la bandiera bianca، يعني انا رفعت خلاص البانديرا بيانكا، العلم الابيض. ده دايما بيعملوها في الحرب او في اي حاجه، لما حد يرفع العلم الابيض معناه اللي هو السلام او عايز اللي هو خلاص استسلام، انا بستسلم و مش عايز اكمل حرب او عايز اكمل اللي انا بعمله. فلما اقول لك alzare la bandiera bianca يعني بيرفع العلم الابيض. الرندرسي بالايطالي عادي، يقول لك مش انا الريزو يعني انا خلاص انا استسلمت، يقول لك alzato la bandiera bianca يعني انا خلاص رفعت العلم الابيض، نفس المعنى. وفي حاجه شبهها اسمها جيتاري لا سبونيا. جيتاري لا سبونيا بس دي بتتعمل بطريقه مختلفه في البوكس والملاكمه. لما حد جيتا لا سبونيا، لو المدرب رمى السبونيا اللي هي السبونج اللي هي السفنجه، رماها في الحلقه في الحلبه بتاعت المصارعه، اللي بيحصل بيقف ويقول لك معناها كده سياريزو. فممكن اقولها alzare la bandiera bianca او جيتاري لا سبونيا. لما اقول لحد alzare la cresta، يعني ايه alzare la cresta؟ خلي بالكم لما نقول alzare ده فيرب الانفينيتو، لازم انت كمان تصرفه. alzare la cresta يعني اتجارسي يعني يشوف نفسه. لما قال لك نون alzare la cresta يعني ما تشوفش نفسك، ما تفتكرش نفسك حد مهم، يعني نون alzare la cresta او alzato la cresta، فلان alzato la cresta دوت ابتدى يشوف نفسه الموضوع يعني وحش، يعني فاهم، شايف نفسه شويه. طبعا alzare le mani يعني اضرب حد. alzare le mani picchiare qualcuno اضرب حد. alzare le mani لما اقول لحد ما ترفعش ايدك، فاهمين؟ حتى بقولها بالمصري، ما ترفعش ايدك يعني نون alzare le mani، ما تضربش حد، يعني ما ترفعش ايدك على ابنك، ما ترفعش ايدك على مراتك، ما ترفعش ايدك على فلان، ما ترفعش ايدك على الطالب. كل دي حاجات بقول لك ما تضربش حد. لما حد يسمع يقول لك anche l'occhio vuole la sua parte، anche l'occhio vuole la sua parte. anche l'occhio vuole la sua parte معناها حتى العين ليها جزء، يعني العين كمان زي ما تقول لما حد مثلا بياكل طبق حلو قوي، طعمه حلو جدا لكن شكله مش قد كده،
فيقول لك ايه انكي لوكي فولا سوا بارتي، يعني حتى لو الطبق نظيف ومهندم شويه حاطين الباستا مثلا بطريقه شيك، عاملين الطبق بطريقه حلوه، يقول لك انكي لوكي فولا سوا بارتي. في ناس تقول لك مانجاري كوليوكي، مانجاري كوليوكي يعني انا بشوف بعيني وبيجي لي الشهيه وباكل. اوكي، فانكي لوكي فولا لا سوا بارتي يعني انكي لاسبيتو استرنو امبورتانتي. اسبيتو استرنو يعني الجزء الخارجي هو مهم، الشكل الخارجي هو مهم. انداري ا جينيو، انداري ا جينيو زي ما بيقول لك questa persona non mi va a genio، او io non vado a genio a qualcuno، انا non piaccio a qualcuno، piacere يعجب، يعني انا non vado a genio a Matteo، يعني انا ماتيو انا مش عاجبه، انا مش مرتاح لي. non vado a genio، non vado a genio يعني piacere. andare a gonfie vele، andare a gonfie vele، الفيله اللي هي الشراع بتاع المركب، gonfie vele يعني شراع مليان هواء وطاير، يعني بروتشيدري بينيسيمو، بروتشيدري بينيسيمو يعني ماشي حلو قوي، يعني العمليه ماشيه زي الفل، اللي احنا قلناها قبل كده حتى ايه فاليشو كوميلوليو يعني زي سكينه في الحلاوه. انداري ا gonfie vele يعني ماشي حلو جدا، ماشي محدش بيعوقه يعني في طريقه. andare a gonfie vele. andarsene con la coda fra le gambe، andarsene con la coda fra le gambe يعني ايه andarsene con la coda fra le gambe؟ عارفين خد ديله في اسنانه وطار، هي دي يعني يقول لك مشي والكودا ترا لي جامب، يعني لما حاجاته بسرعه وجري. ليه بقى؟ لما حد يكون حصل له حاجه، حد كسفه في حاجه معينه، يقول لك andarsene in modo un po' più brutto، يعني معناها كده، يقول لك سكاباري ان مودو اوميليانتي، سكاباري ان مودو اوميليانتي يعني ماشي او هرب بطريقه ضئيله او كسف او حاجه زي كده. يبقى اندارسني كل كودا فرا اللي جنب، زي ما بيقول لك خدوا ديله في اسنانه وجري. اندارسني سيني انداتو كل كودا فرا le gambe، سيني انداتو كل كودا فرا le gambe يعني مشي وديله بالرجله، يعني فاهم، خد ديله في اسنانه وجري. andare in fumo، andare in fumo دي حاجه بيقول لك يعني حاجه راحت في الدخان. andare in fumo يعني مثلا انا عملت شغل والشغل andato in fumo، اي حاجه andata male، qualsiasi cosa è andata male. ad occhio croce، ad occhio croce يعني تقريبا بالعين كده، لما حد يقول لك كام ده بالعين كده هيبقوا 50 واحده. ad occhio croce، او ساعات ممكن تلاقي مكتوبه ا اوكيو كروتش، طبعا هي ا اوكيو كروتش بس عشان في ا واو بتاعت الاوكيو فتبقى اد اوكيو كروتش، اد اوكيو كروتش. اوكي، يبقى اوكيو كروتش او الادق اد اوكيو كروتش معناها بالعين كده، بالعين، حاجه تقريبيه، حاجه بروسيماتيفا، يعني زي ما تقول ايه، حتى في الايطالي يقول لك بيو مينو، بيو مينو شبهها اد اوكيو كروتش، بيو مينو اد اوكيو كروتش. aprire gli occhi، aprire gli occhi، aprire gli occhi يعني فتح عينيك. rendersi conto، rendersi conto يقول لك apriti gli occhi، apriti gli occhi يعني فتح عينك، بص شوف اللي بيحصل حواليك، يعني خلي بالك من اللي بيحصل حواليك، شوف ايه اللي بيحصل، افهم اللي بيحصل حواليك. apri gli occhi، apri gli occhi مش معناها افتح عينك يعني افتح عينك، لا افتح عينك يعني apri gli occhi يعني rendersi conto، rendersi conto. arrampicarsi sugli specchi، arrampicarsi sugli specchi، arrampicarsi sugli specchi. عارفين لما حد انا بقول له انت ليه ما جيتش النهارده، او انت ليه اللي حصل امبارح، ويفضل يقول لك في اعذار محدش يقدر يصدقها، يعني ايه اللي انت بتقوله ده حتى الطفل الصغير ما يصدقش الكلام ده. هي اسمها arrampicarsi sugli specchi، arrampicarsi sugli specchi يعني inventare delle scuse che non reggono، يعني بيقول scuse مش مفهومه، يعني حتى ساعات بيقلدوها الطليان، يقول لك arrampicarsi سي، يقول لك arrampicarsi sugli specchi، اللي هي عارفين القطط لما تقف على المرايه وتعمل كده، هي دي arrampicarsi sugli specchi. ساعات في ناس تقول لك سي تستاي arrampicando sugli specchi، اللي انت عمال تحاول تلاقي سكوزه ومش مفهومه. في ناس ثانيه بتبقى لذيذه اكتر، تقول لك تعملها لك بس كده فانت تفهم اللي هي ايه arrampicarsi sugli specchi. يا رب يكون عجبكم، ده جزء صغير مش كبير، في طبعا حاجات كتير قوي
موديليتيري كتير جدا. الطلاينه حياتهم تقريبا كلها موديليتيري وحياتهم كلها جيستي، فهحاول واحده واحده ان انا اجمعها لكم في فيديوهات مختلفه. يا رب يكون عجبكم. ما تنساش قبل اي حاجه تعمل لايك، سبسكرايب للقناه، وتفعل الجرس عشان اي فيديوهات جديده تجيلك، وتعمل شير للفيديو وتعمل شير للقناه عشان اللي حابب يتعلم. عندك اي تطلبات، عندك اي حاجه عايز تعرفها، عايز تفهمها، عايز تتعرف على العادات والتقاليد بتاعت ايطاليا، عايز تتعلم لغه في الحاجات الايطاليه، ابعت واحنا ان شاء الله على اقرب وقت نعمل فيديو جديد. حابب كمان اسالكم ايه الاوقات المناسبه عشان نعمل فيها لايف، ان احنا نقعد مع بعضينا نشوف ايه اللي انتم محتاجينه، ايه اللي انتم عايزين تعرفوه، ونعمله مع بعضينا. يا رب تكون عجبكم الحلقه. استنونا الحلقه الجايه، واريفيدرتشي.